السلام عليكم. إذا كان الرئيس تاع الهيئة العليا المستقلة للانتخابات، هي déjà الكلمة فيها مستقلة، معناتها هذه مستقلة، استقال، معناتها ما مازال فيها، ما عادش فيها، معناتها هذا يكشف لنا وكونه معناتها ثم تهديدات وثم حكايات، وثم الرئيس قال لك غدا باش يعطي كلمة ان شاء الله معناتها يحل فيها الدنيا الكل ويستقيل ما عادش فيها، معناتها باش نثبتوا عليه القائد السبسي حامي السراق وحامي القطعية وحامي الناس الكل. اذا كان السيد هذا معناتها قدم استقالته ونحن نحسبوه واحد من الشعب صار، على خاطر نحن قلنا الرخ لا، الرخ لا في كل شيء، ما يلزموش يرخ، ما يلزموش يرخ لهم. اذا كان هو موجود وزوره، فما بالك توا عاد مع الانتخابات البلدية يحبوا ينظفوا، يحبوا يعملوا انتخابات على قياسهم، و déjà هما تفاهموا علينا 5 سنين نداء و5 سنين نهضة وهما ماشيين، فهمتني؟ فلذا نحن ماينا ما نجمش نقولوها، تونس ماهيش دار بوك باش تعمل فيها اللي تحب، ونتحركوا برجولية، ما عادش فيها هذا عيني عينك يسرقوا فينا ويعملوا اللي يحبوا، عيني عينك عيني عينك، ما عادش فيها. قلنا الرخ لا، الرخ لا، الناس الكل مع بعضنا يد واحدة يا خويا، ونشوفوا حل لتونس، ما عادش فيها هذم قطعية يحكموا فينا عيني عينك عيني عينك، ما عادش باش نقولوا وين البترول، توا يلزمنا نقولوا اعطيني حقي في البترول، ما عادش وين البترول. وبما انك ماشي لفرنسا للسيد الرئيس الجديد نتاع فرنسا، رئيسك هو بطبيعته ماهوش رئيسنا، على خاطر انا تونس تمثلني وانت ما تمثلش التوانسة وما تمثلش تونس بالنسبة لي انا وبالنسبة لبرشا توانسة، فهمتني؟ فلذا تجيب لنا كورقه الاستقلال نتاعنا تعمل مزية، sinon تنجيبوها وحدنا، تنجيبوها نطلبوها وحدنا، تيطلبها الشعب. mais اذا كان تكرم لحيتك بيدك وتجيبها معناتها رجله وتجيب لنا ورقة الاستقلال نتاعنا وناخذ استقلالنا خويا وننفصلوا على فرنسا وكهو نعيشوا حياتنا، نعيشوا حياتنا معناتها حياة تونسي، نحب تونسي يمشي راسه مرفوع. انا شنو التونسي طار راسه طايح في كل بلاصة، يعجبكش يا اخي؟ تنسى وقت اللي 2011 التوانسة مشاو حبوا يدخلوا لفرنسا، خليوهم معناتها قرابة عام كالسردينه على الحجر غاديكا مطيشين وما يدخلوش، وسكروا لل frontière نتاعهم وعملوا معناتها تاكل الغلة وتسب الملة كيفاش يقولوا، يعجبك تغلط مسكتين التوانسة بشوية chômage وبشويه واحد يعطيهم في 400 اورو و 300 اورو يسكتوا فيهم، حاله حليله. bon باش نثبت على السبسي باش يقعد في تاريخ تونس وتاريخ معناتها بلادنا، وكونه هو حامي السراق، وكونه هو معناتها باش نقول لك شرشابيل.